والله على ما نقول وكيل. إن الله معنا. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانقاد ذكره الأمين لكلكلي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين، وانقاد ذكره الأمين لكلكلي وجسدي. ناجيت ذا العرش العظيم بالحب مع در النظيم، ولي كان بعظيم وسانني عنه السدي. نهى بتوحيد الأحد قلبي رب الملتحد، ولم يكلني لأحد في سفري وبلدي. إلي قاد في الشبر خلي وحبي بالصبر، مستغنيا عن النفر بجندي في قلدي. لم ينهني مبارس وفيد ربي بارس، إبليس لا يبارس جند العزيز العادي. لم ينهني من اعترض أو من لقلبي مرض، وليقعد في القرد ربي ما لم يجعد. الله كان لي بما يبقي سلالا شبما، غدا ولي قوتا بما قاد وخير رغدي. هدية الله المعين ساقت لغير اللعين، واليوم بالله يعين من شاء وفي غدي. مد لي الله البشر بجاه سيد البشر، ولي يمنع نشر لم أنه ما لم يفد. مد لي الله البشر بجاه سيد البشر، ولي يمنع نشر لم أنه ما لم يفد. علمني الله العليم مما يشاء من حلوم، وذب قتلي بالكلوم منصرفا بشبد. ناجيت ربي الكريم بكتب ليست تريم، أنوارها ولي يروم أحمد خير سبد. الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكملين عن روحنا والجسد. بسم الله الرحمن الرحيم. وكلمة الله هي العليا، ولا اللعين والأذى والكدر لغير عمري ونبأها القدر. كتابتي قبل لدى أهل الكتاب كيوم بدر ما نعاني من عتاب. لم ينعني عند ذوي المدافع، لم ينحني عند ذوي المدافع إلا جزاء الله ذي المنابع. مدى لي المميت ما أغناني عن السلاح وعلى جنابي. هوجت قصائدي قلوب جندي مخصي الكفور والكتاب عندي. تنزيل ذي الجلال والإكرام دعا هدايا قاد لي مرامي. أنالني الله لدى تغربي ما لحياتي قاد خير الخرب. لقرني قبل لذان العربي لدى الجزائر النبي العربي. لقنني قبل لسان العربي لدى الجزائر النبي العربي. لقيني الله بلا إماتة ولا تسلسل ولا شماتة. لقيني الله بلا إماتة ولا تسلسل ولا شماتة. أجابني بما نفع هدايا وقاد للنصرة والهدايا. هبات من جل عن التعدد لي قلدت بركتي ومددي. هديتي ساسات القناصة ورفعت لربنا الجناسة. يقود للسمد هادي الأمين والضابط الأمين وقل لا يمين. يقود للسمد الهادي الأمين والضابط الأمين حقا لا يمين. أكرمني الله بكون الذكر معي بلا ذلب وغير مكر. للمنتقى قلت بلا تغرر درر خدمة حمت عن غرر. عني
باغ الثابت الأمين وانقاد للتثبيت والتامين لا ينتهي لعمري عناه وانقاد للبقاء والغناء يقود لي من جاد بالتمليك منزي ما قاضيت في الملوك إلى سوى عمري ما للقدر ودعه لغير نحو القدر بسم الله الرحمن الرحيم وكان لي بقدر عدم ذاته بلا مكر ولا خذور ولا استدراج ولا سلم أبدا وأن الله علام الغيوب وجهني إلى جنان الله ببسر لا إله إلا الله وجهني إلى جنان الله ببسر لا إله إلا الله إلي قال الله أثمان الضمير وإنني له أفوض الأمور ناجيته بالقلب واللسان وكان لي بالفضل والحسان ناجيته وقبل التناجيا ولي قضى بغير شك حاجيا أخذت ذكره الحكيم ماضيا به له وقال لي أغراديا له علي الحمد والشكور وإنه الحميد والشكور إلي قاد العلم والحلال وترتها الخرور والإضلال هديتي منه ومن خير البشر ساقت إلى سواي 19 علمتني بقل هو الله أحد تعليم مؤمن غير هاد ملتحد لا ينتلي القلوب يا قهر يا من به لم ينهن انتهار لقنتني بلا ممات سرمدا لقيتني بلا ممات شرمدا ولم تذق لي أذى أو كمدا أمنتني يا تامين من لا يصدر من خيره شيء عدا أو كدر أمنتني تامين من لا يصدر من غيره شيء عدا أو كدر مكنتني في كل مال اخترتا ولي في كل ليال قرتا أجبتني إجابة المقتدر يا ذا الورى يا ذا القضاء والقدر لوجهك الكريم لا توجه سخاوة وللفلاح وجه لوجهك الكريم لا توجه سخاوة وللفلاح وجه غيبت كل من قلاني وحسد لخير النهو يا مبيح ما كسد يذكرك اليوم مدادي والقلم أبقيت روحي قبيتني الألم وصلت لي يا حب أزمان الضمير أعطيتني فضلا يوده الأمير باركت في كليتي يا الله لي بلا إله إلا الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واكتب لي سر قولك وأن الله علام الغيوب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقد أعاذني من قطعا وأيده مني بلا تسديد شيء منه علي أبدا وأن الله علام الغيوب واجهني من الخبير الغيب وليس ينتهي لخير ريب أكرمني العليم والخبير بما به فارقني التدبير نبعني الذكر الذي سفعني لم ينغني فني عليها فاني نزعني القرآن باق أنزله مقلدا إلى القراء والنزلا إلي بادر جزاء الله وأجر عبده رسول الله لم ينحني در ولا جوان ولا ودن كل شاكر من قولا لم ينحني إبليس نوم حادي ما درني حدا قدو كعادي لم ينحني إبليس نوم عادي ما درني حدا قدو كعادي ألان لله الخلوب وجلب ألان لله الخلوب وجلب لي نافعا بغير در فانجلب هديتي من مالكي قد سهسهت لخير الأذى وفوت منات علي شكر الله بالتلاوة وبالذي يعلم والحلاوة
لي يقود ما يسر القلب وينفع الجسم ويكفي طلبا لي يقود في الذي لا يخفى عليه ما على سواي أخفى إلي تنقاد الأجور الصالحين والصالحات دار باح كل حين ملكته الحمد وكل الشكر وصانني عن الفلا والمكر الحمد لله بالانتهاء على النبي وعلى اللهاء ذو الخطاب ساكرا وراضيا وكان لي وقاد لي أغراديا قيدت ما لم تبلغ لي إلى سواي سرمدا أدمت للإله يذكرك القلم والمداد وجسم يا من عنده الأمداد وصلت للآدم في اليوم وإنني أنت لهيت صومي وصلت للآدم في ذا اليوم وإنني أنت لهيت صومي بان الذي انفتح فيه الغيب لليوم فارق فؤاد الريب بان الذي انفتح فيه الغيب لليوم فارق فؤاد الريب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما على المحسنين من سبيل ما إلهي يتوجه الدرر عني إلى الأمير خابل الضرر ما إلهي يتوجه الضرر عني إلى الأمير خابل الضرر إلى الأمير جملة المهاره سرت عبيب الله خير جاري إلى الأمير جملة المهكاره سرت حبيب الله خير جاري إلى الأمير جملة المكارم سرت حبيب الله خير جاري علي من الله بالصفاء شرت خليل الله شي شفاء لله قد خدوت قلا حبا وليس ينهوني سوى من حبا إلى النبي وجهت شيئا يرضى عبادة لله جل خردا أقرضت رب الله كوني العبدا قديم من به القيور أبدا لوجه ربي مضيت بالقدم ولا يريني ما يودي للندم مها رسول الله كلما قصد لي من أسن ولا أخي من رصد حبوت أفضل الورى كل سنة بقدمي وكان لي بالحسنة سلام من لوجهه مع الضرر على الذي لي يوجه الضرر نبينا أحمد حاس السبقا قلت له مدحا جميلا يبقى امتداعي له والصلوات مع سلامي لا ألاقي هفوات نبينا أحمد حاس الفخرا كوني خديمه قدا لي زغرا ما لسوى البدر علي من سبيل إبليس مال لسواي والخبيل نفاه باق لا يسأل سمدا إلا سواي وغير آخي الكمدا سلم من بيتعلق العبيس من كل شيطان وذي قلب قليز برأني الباقي من الأسراء مستغنيا بالسح عن دوائي يقي رجائي الكريم خيبة أدخلني خير البرايا جيبة للمصطفى خير صلاة وسلام بلا نهاية كما محى الملام ما على المحسنين من سبيل مها رسول الله كل ما ثبت من درري ثم الأمير قد كبت إلى الأمير كلما توجه لمن أذن غيري إلي وجها على رسول الله أنفع صلاة في الآل والصحب كما كب الخلات ليوزل السرور ذا أماني من لي أطابا نذك الزمان أنا لن الباقي سباء وأمات ذاك الأمير بالمميت ذا سمات الحمد للأعدد الأمور حانسر في الموت للأمير لذلك الأمير ما لا يحصى لدى الذي الأشياء عدا أحصى محمد صلى الله عليه الله في الآل والصحب ومن والاه حمدت ربي عليه حمدا به نبى إلى الأمير حمدا
سمع من بارد ربا أبخا من ساواه لا وردا وسبخا سمع من بارد ربا أبخا من ساواه لا وردا وسبخا نبي العزيز الواحد المنتخم ساق الأمير لأجل النخم يذوق المالك والزبانية والكل منهم آخذ بالناسية نيته إليه ردت قائبا ولا يزال للحميم قائبا من الإله والرسول قد بري ولا يزال سائدا للعبر نوى الأذى والموت ثم صرفا معا له وعنه لن ينصرفا سيعلم الأمير أني الخديم للمنتخى غبرا لربي الخديم برئ من العالمون ترى ولا يفارق دواما ضرا يمقته السلطان والنصارى من يوم في طابوت قبر صارا لله سكري بعد عمد قد ثبت مصليا على الذي قد بكبت إن الله سرى إن قاد لي من إله الفضل والكرم بلا انصراف وإن الدهر محترم إن قاد لي من إله الفضل والكرم بلا انصراف وإن الدهر محترم نبت لك والعلي قد قاد لي بدلنا ولتوجه ما تسكو به الخدم نبت في دقسة ما لا أبينه كأنه بعدما قدمته عدمه الله لي قدما يبدو مستترا من دقسة أما أجي جل القلب والقلم الله لي قدما يبدو مستترا من دقسة أما أجي جل القلب والقلم لقاد سرع النبي منتقى كرمنا وقاد لي من عشر رمى به ظلم لله أمدي ورد واني بلا قدرنا على كتاب عزيز زنزان والحكم هو الكتاب الذي لا ريب فيه هدى لمن أداء عليه منافع الأكم أنقاني الله من عيب وكرمني وليس ينحو جنا بموت العلمم شكري لباق يصاف في للبقاء بمننا وليس ينحو جنا بقوف وقمم تسليم من قاد لي من قادت الكرماء لو مرى من على مردي إذن ندم قد العدا لسوى نلا وانصرب إلى سوانا وكل لن تقه ندم إن يقل وإب بل الذي كرما ينقاد لي من فن لنقاده الكرم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على من أنزلت عليه قولك إن الله تعالى سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وجعل ما عقدته بهذه الأبيات منك إذا في كل شهر من الشهور آمين يا رب العالمين يا من لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء أقبل الذي استراه ربي مكرمي وانقاد لي الثمن في معرمه أخفى الذي استراه ربي مكرمي وانقاد لي الزمن في محرمي نبعني بلا لقاء من كفر من استرى قبل مبيه في سفر ناجاني المقدم الباقي الولي بالزمن قبل ربيه الأول إلي يوصل بلا مفاخر رب المنى قبل ربيه الآخر ليكذر علي خليلا في زمني عند جمال الأولى أذب من أعطى خطوفا دانية
ما دعوته قبل جمعة الثانية هذبني بما يقلد العجب من بي يباهي الأمنا قبل رجب هذبني بما يقلد العجب من بي يباهي الأمنا قبل رجب إلى فؤادي أفضل القربانا قبل هلال الأكرم صعبانا إلى فؤادي أوثن القربانا قبل هلال الأكرم الشهبانا شكرت ربي مدة بفيضان من أول العام بشهر رمضان تنويل مغن جاد بالأموال وصل لي قبل انتهاء سوال رداء هاد ليقاد رسده وصل لي قبل انتهاء ذي القعدة أذب سيعتي مني للعجة مع المنى إلى انتهاء ذي العجة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على من في الكتاب الذي أنزلت عليه صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله اشترى من المؤمنين إن عقد البيع بما دل على رداء بائع ومشتر على إن عقد البيع بما دل على رداء بائع ومشتر على نبت سبعة بنبذها معها لم تنعني نيران باق قمعا نبت في السر وفي العلانية ما نبته لفتح الثمانية إلى سوى ذات انتهى حد لجي وأنه لجهتي لم تلجي لم ينعني ما بفؤادي أضمري وليس ينحوني وقلبي عمرا لم ينعني ما بفؤادي أدمرا وليس ينحوني وقلبي عمرا لم ينعني كفر ولا فسوق أو مشرك أو ما أن أذن يسوق لم ينعني كفر ولا فسوق أو مشرك أو ما أذن يسوق هداني الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لا ألام إذا انتهى الحرام نحوي صرفا بواجب لا سمته فانصرفا شكرت ربي بمندوب صرف لغيري المكروه قطعا فانصرف ترضي عن القبلة والمفاسد خير مباح مانع من فاسد رد بتوحيدي ونية الخيور لغير قلب الشرك زينة للديور يقول ربي إلى لساني الذكر والخير مع الحسان مدود الله إلى أوصالي رداه في القدو والآصال نبلغ وكل ما لا يعني إلى سواي من رداه آني إلى سواي وسوى جهتي أقل دا مغرن يدي هناتي لسان سكري وسكوري رافخا وباهي وباتني توافخا لسان ذكري وشكوري رافقا وظاهري وباطني توافقا ملكت نفسي وهو آية بالمعين وليس ضري يهرول العين وصلت الدنيا لي المصالحة وبالمساء لي عين صالحة مالت مفاسد الورى لغيري مع المكاره ويسفو خيري نبعني الرحمن فانتبعت وقاد الرحيم فارتبعت يقول للرحمن والرحيم يا يقول للرحمن والرحيم ما لاختاروا ولي قصدي تمما يقول للرحمن والرحيم ما لاختاروا ولي قصدي تمما نويت شكر ذي إلى لتنهلا ما اختار لي من زمن بي على نويت شكر ذي دلالة على ما اختار لي من زمن بي على يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم قلة واعلموا أن الله مع المتقين يشهد ظاهبا يلي عند الأحد بالنية قتال كل من جحد الحمد للإله ذي الأزمان أذكره جل على الإيمان
أعبده بدين الإسلام حقا وبالإحسان ذا استسلام يا رب إني بك ذو استعانة فعجل النصرة والإعانة يا رب ينصرني بأهل بدر على نصارى حذروا بالغدر هب لي ما أختار فيهم عاجلا ولتجزم ميلا لدر عاجلا إني أخاتب الذين نصروا خير الورى على الذين حسروا أيا جماعة الشعاب تنفروا محبكم حسدوا من كفروا لكم ردا في نظره فعجلوا فإنه مستبطئ مستعجل له رجاء فلتحققوا الرجاء والتمسوا له جميعا فرجا ذلك هين على الله القدير وهو تعالى بالإجابة جدير يا آل بدر ساروا وكونوا لمن له لربكم ركونوا نصر ربي بكم الإسلام نصرا عزيزا رفع الملام أجبتم الداعي مسرعين إلى المجاهدة خاضعين أدام ربكم عليكم الرداء ورحمة منه بحرمة الرداء محمد صلى عليه بسلام بآله وصحبه الله السلام ناديتكم بجاهه مضطرا فبادروا لله نحوي طرا وجعت وجهي يوم مولد الرسول بكم لذي الجلال سارعوا بسول انصرفوا لنصرة لله على ذوي الجهود الملاهي انصرفوا لنصرة لله على ذوي الجهود والملاهي قوموا ودافعوا جميعا عني لوجه من فضلكم بالمن إني بكم مستنصر في الدين لوجه من بجاهكم يهديني توجهوا بنصرتي لذي الجلال وسعته عني به طوي الضلال لكم خطابي أيها الرجال فلتنصرفوا عني بكم أوجال وقايتي كون أثاميكم معي بفضل رب كونه لي مطمعي أيا رجال الله عني دافعون لوجه من عن مؤمن يدافعون أيا رجال الله عني دافعون لوجه من عن مؤمن يدافعون انصرفوا إلى الذين قد بغوا وطلبوا من قلب الآل وبغوا لكم ردا أيضا من الله الكريم بتجريم عني وأجر لا يريم ضبوا معا عني بلا تأخير لوجه من يمن بالتسخير ضبوا معا عني بلا تأخير لوجه من يمن بالتسخير يا أهل بدر أنتم أحبابي لوجه رب المالك الأرباب ناديتكم لله في البهور فسارعوا بالطعن في النهور يا أهل بدر أنتم الكمات وأنتم الحراس والحماة يا أهل بدر أنتم الكمات وأنتم الحراس والحماة لا زال رضوان الكريم النافعين على جميعكم بجاه السابعين ويل لمن بارس رب الحرس المالك الملك الشديد البطش نعوا إلى إطفاء نور الله بالكفر والحسد والملاهي كونوا معا معي معينين على من حسدوا نيا لوجه من هلا منه تعالى رمت كونكم ليا في البر والبحر معا كالأولياء منه تعالى رمت كونكم ليا في البر والبحر معا كالأولياء من أمكم لرغبة فيكم ضبر ومن تكونوا ناسعين ينتصر من أمكم لرغبة فيكم ضبر ومن تكونوا ناسعين ينتصر ناديتكم مستنصرا وأرتجي
من مالكه جل انفتاح المرتجي إن المجوس والنصارى رخبوا عن الهدى وفي سواه رخبوا لذاك بارزنا عليما منعما وضيعوا أعمارهم والنعما كل يظن أن ذا الجلال ليس بربي من الدلال فجورهم وذكرهم قد بانا قد طيروا عصيانهم قربانا أخرجتني ربي منهم بسلام وقدتني بلا حساب وملام أخرجتني ربي منهم بسلام وقدتني بلا حساب وملام قلت الجميع لي بأهل بدري فليكن بهم وأهل قدري وجهت وجهي إليك اليوم وأرتجي أن لا ألاقي لوما لرد أعداء الذين كبروا وأذلقوا وجاهدوا ونفروا يقودهم رئيسهم للقمر وللزنا والكل أنثى قمر يقودهم رئيسهم للقمر وللزنا والكل أدنى خمر جاهدتهم لوجهك الكريم بقلمي يا معطي التكريم دعوتك اللهم أن تعينني على الذي أراد أن يهينني وجه جنودك إلي عاجلا والتكفني يا مالك الدجاجلا أف لقوم ثلثوك يا أحد والكل منهم لغوى النفس التهد فزنا بكوننا عبيدك بلا فزنا بكوننا عبيدك بلا شرك ولا ميل فضايا نقبلا يا واحدا قد جل أن يكون له شريك أبلي السكون كف بشك ذوي الطغيان عني ونجني من العصيان من علي ببراق المجرمين ورد لي الكل بحرمة اللمين توجهوا بنصرتي لذي الجلال وزعزعوا عني به طوي الدلال لكم خطابي أيها الرجال فلتنصرفوا عني بكم أوجال وقايتي كون أتاميكم معي بفضل رب كونه لي مطمعي غيبني اللهم عنهم سرمدا وصليا على النبي أحمد لو اكتب الصلاة بالسلام في آله وصحبه الأعلام ظلمي مات فذنوبي يغفري به وما علي أني كفري تبت علي يا غفور يا كريم لقر وهب لي فوق ما منك أروم أبلي فراق كل ما نبذته وليبارك بالذي أخذت وجهت وجهي مع المختار وآل بدر لقد استداري أجب دعائي عاجلا وهب لي بهم منن كما فككتك بليا أنك رديت وعن المصطفى صل عليه وبي القنقن فاي لأبقى بولا ورداء سرمدا وكن ولي ولتكن لي رصدا مدعياتي بأكبر الرداء وأرقد العيس مربي الرداء وجيلي اللهم من ساليوم جملة ما أحببت دون لومي إلى دخول جنة مع النبي سبي كل أقرب وأجنبي أنت الحكيم الواسع الكريم لذا كرمت منك ما أروم نبغتني في كونك الوهاب هب لي لدى الأعداء أن أهابا ناجيتك اللهم ذا رجائي فتقضي في العامل يا حوجائي أنت الحبيب المانع المقيث وبك يا مقيث التخيث لك مددت يا مكرم يدي بأهل بدر وبخير سيدي لك توسلت بأهل بدر وبهم اجعلني ربيع قدري هب لي ما أسى بلا حساب
وتام مالي كان ذا انتذابي من كل من أحبني وبلدي وأبدا لي ربي طيب خلدي حنك رضيت ربي زدني علما وأملا يا من ما أفضى الظلم أنت الكريم لا أزال الشاكرا لك ما أوتى الظلم والمناكرا أنت الكريم لا أزال الشاكرا لك ما أوتى الظلم والمناكرا لسبع عمري بخير عافية وجعل أيادي ذات يمن صافية مربيا بظاهر وباطن ملازما رداك في مواطني تبدلا علي يا مولاي بالعلم والكسب وقبل الآية تبدلا علي يا مولاي بالعلم والكسب وقبل الآية تبدلا علي ربي بالمنى حتى أرى في خلق يا الأمنا قني في الدارين كل ما يدر وفيما أبلي كل ما يسر يتتلي استقامة ورد لي من لم يوافقني وسري سنتلي ناجيت فيك مدة مصليا على النبي بآله فكل يا سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وجنات القدرة مكتوبة على سرادقات ملكوتك بلا معون أبدا آمين يا رب العالمين بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى باللوح والقلم بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى باللوح والقلم سعد بقمة الماء مؤاينة توني عن التكبير ريب وعن ظلمي رفقت في قدمتي توفيق خالقنا المنعم القرماء الجال والألم رفقت في قدمتي توفيق خالقنا المنعم القرماء الجال والألم فاتت قلامي وفاء القلب ما بدني إلا إن والذكر والنقطان في قدمي الله رب كريم لا شريك له في الملك والأمر فردا جل عن أدمي الله رب كريم لا شريك له في الملك والأمر فردا جل عن أدمي أقل مكاري أول دار جملة لخير النوي باق جل ذو قدم ترى قصائدته هدي منمقة في فلكنا الواسع المصعب النعم بسطت خير الورى تبصيرة مقة صلى عليه مجيب قاد لي نعمي سعد في قمة مختار قيب منا ليكتب الدار ما سروايا عن أمين ربيت في قمتي ربعا يجي أجبا من فيد آد يريني كل منبهم ربيت في قدمتي ربعا يري عجبا من فيد آد يريني كل منبهم وجدت من قال فيه صادق فطن ولا نبي على غيب بمتهم إن الرسول للسيف يستضاء به من ربه أعطى علم اللوح والقلم إن الرسول للسيف يستضاء به من ربه حاز علم اللوح والقلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.